السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله جاية وجايبة لكم فكرة جديدة حصرية سهلة وبسيطة لكن جميلة جدا ومميزة في نفس الوقت. فكرتي النهاردة هي إزاي أقدر أكون لحاف محشي بالفايبر من سداسي الأعمدة. ده شكل سداسي بغرزة العمود بلفة، هنشرحه مع بعض دلوقتي وهنشوف إزاي نقدر نكون القطعة دي، ونبتدي كمان نشبك القطعة دي كلها في بعضها، ونشوف كمان اللحاف او بطانية البيبي. وممكن كمان مش بس كده، لا احنا ممكن كمان نعمل منها مفرش سرير كبير. اتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنحتاج النهاردة للحاف او البطانية هنحتاج خيط صوف مع فايبر. طبعا الفايبر ضروري لان هو اللي بنحشي بيه القطعة بتاعتنا علشان تكون قطعة ضخمة زي ما احنا شايفين. هستخدم 3 الوان، انتوا ممكن تستخدموا اللحاف او البطانية كلها بلون واحد، بلونين، ب3، ب10، بمجموعة الالوان اللي انتوا حابينها، مفيش اي مشكلة. هنشرح مع بعض القطعة كاملة اللي هي بتكون وحدة كاملة، وهشرح كمان طريقة عمل نصف الوحدة. بسم الله الرحمن الرحيم. انا هنا عملت واحدة كاملة وقفلتها، هنا عملت طبعا شكل سداسي وهنشغله مع بعض دلوقتي. بسم الله الرحمن الرحيم. بنشتغل بخيط صوف متوسط السمك، طبعا تقدري تشتغليها بخيوط صوف او خيوط قطن زي ما انت حابه، بس الافضل طبعا هي الخيوط الصوف، بتكون منفوشه كده وضخمه اكتر، تدينا الشكل احلى. مع ابره رقم 3.5 ملم كده، واضح تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. ببتدي اسيب مسافه من الخيط واكون دائره سحريه على 2 من الاصابع. هلف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام. الخيط مش بيكون جنب بعضه، لا عكس بعضه بشكل حرف الاكس، وارجع تاني للخلف. بلف ايدي الناحيه التانية، بتكون عندي هنا حلقتين. بنزل تحت الحلقه الاولى وبسحب من تحتها الحلقه التانية، وبلف ايدي واحده واحده خرج الخيط من على ايدي. بتاكد ان طرفين الخيط داخل الدائره السحريه. طرف خيط البدايه بحافظ عليه يقفل لي الدائره السحريه في النهايه، اما طرف الخيط المتصل بالشله ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. قبل ما اشتغل داخل الدائره السحريه لازم اقفلها، لان لو اشتغلت دلوقتي هتتفك معايا تاني. ازاي بقفلها؟ بيكون عندك على الابره حلقه، بسحب الخيط وبخرج منها. السلسله دي قفلت لي الدائره السحريه، وبتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى، وغرزتنا هي غرزه العمود بلفه، وبيكون ارتفاعها 3 سلسله، ارتفعنا منهم واحده اللي قفلنا بيها، فبكمل كمان عليهم 2، 1، 2. يبقى عندي كده 1، 2، 3 سلاسل. هبتدي اشتغل 6 مجموعات، كل مجموعه مكونه من 2 عمود بلفه، وبعد كل 2 عمود باخد سلسلتين مسافه. اول 3 سلاسل اعتبرتهم عمود بلفه، وهبتدي الف الخيط على الابره وبدخل فراغي اكون عمود بلفه تاني. هسحب الحلقه بتاعتي واخرج معايا على الابره 3 حلقات، بسحب حلقتين وارجع اسحب حلقتين، كده عمودين، 1، 2. هاخد 2 سلسله، 2 تشين، 2 دبل كروشيه، عمودين كمان، 1، 2، 1، 2 سلسله كمان مره، 1، 2، 1، 2 سلسلة، 2 عمود، دي رابع مرة، 1، 2. خيط البداية نشد شوية، نضيق سنتر او مركز الدائرة. كده عندي 1، 2، 3، 4 مجموعات، 1، 2 سلسلة وكمان عمودين، دي كده المجموعة رقم 5. سلسلتين وبنكون مجموعة رقم 6، لاننا بنكون شكل سداسي بتيجي من اسمه طبعا. 1، 2. خلصنا كده المجموعات ال6. ابتدي اخد سلسلتين، دي الزاوية رقم 6. خيط البداية بقى بشده خالص، بقفله زي ما احنا شايفين. هبتدي اعد 1، 2، تالت سلسلة ارتفاع، ببتدي ادخل فيها، وكمان معايا على الابرة خيط البداية، اسحب الخيط واخرج منه ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. كده بقى عندي كام زاوية؟ 1، 2، 3، 4، 5، 6، وعندي كمان 6 مجموعات. فوق كل عمود بشتغل عمود بلفة زيه، بمعنى ان انا فوق ال3 سلاسل دول هشتغل 3 سلاسل زيهم، 1، 2، 3، وهعتبرهم اول عمود فوق اول عمود. هبتدي اروح فوق تاني عمود واشتغل عمود بلفة، ومعايا خيط البداية زي ما احنا شايفين في الخلف. كده وصلت للسلسلتين. داخل السلسلتين دايما في اي سلسلتين هيقابلوني على مدار ارتفاعنا للسطور كلها، بشتغل عمود، سلسلة، عمود، عمود، 1 دبل كروشيه، 1 تشين، بعد كده 1 دبل كروشيه، عمود، سلسلة، عمود. نرجع على العمودين، بشتغل عمودين زيهم،
1 2 قبلوني سلسلتين عمود، سلسلة سلسلتين عفوا عمود، 1 عمود، 1 2 سلسلة، كمان مرة 1 عمود. وبكرر على كل المجموعات بتاعتي عمودين، وبعد كده في السلسلتين بشتغل عمود، سلسلتين عمود في نفس الفراغ، وبكرر ده لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. السطر الاول كانت المجموعة عندي مكونة من عمودين، لما هاخد عمود من الزاوية هنا وعمود من الزاوية هنا هيبقى معايا عمودين اللي هما كانوا تحت، وبالاضافة لعمودين زيادة اخدتهم من الزوايا، بقت المجموعة معايا 4 اعمدة. رجعت لكم تاني كده، خلصنا السطر بتاعنا. اخر حاجة اشتغلتها كانت فوق السلسلتين عمود، سلسلتين عمود، واروح لتالت سلسلة ارتفاع وبقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش، وببتدي اشتغل فوق كل عمود يقابلني عمود بلفة زيه. فوق السلسلتين بشتغل عمود، سلسلتين عمود، يعني 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم اول عمود بلفة موجود عندي. وفوق كل عمود يقابلني عمود زيه. طيب المجموعة تحت كانت كام عمود؟ 1 2 3 4. في السطر ده هيكونوا 6. ليه؟ لاني بشتغل الاربعة هما وبشتغل عمود على الزاوية دي وعمود على الزاوية دي، باخدهم من هنا بيكونوا معايا 6. تمام. فوق كل عمود عمود بلفة زيه. هنا هيقابلني سلسلتين، ببتدي اشتغل عليهم عمود، سلسلتين، 1 2، وكمان مرة عمود في نفس الفراغ. نبتدي نروح نشتغل على الأربع أعمدة، 4 أعمدة زيهم، 1 2 3 4. وصلت للزاوية، عمود، سلسلتين، عمود، عمود، 1 2، كمان عمود، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني. وحدتنا بتتكون من 4 سطور، 1 2 3 4. احنا كده اشتغلنا 3، فاضل لنا سطر واحد بس، ونبتدي نشتغل السطر الاخير اللي بيجمع لنا الوحدتين مع بعض. في ثالث سلسلة ارتفاع، طبعا انا في نهاية السطر اشتغلت الزاوية عمود، سلسلتين عمود، وكان باقي لي عمود هنا اشتغلته، وبعد كده بروح اقفل بغرزة منزلقة. بنكرر اللي اشتغلناه في السطور اللي فاتت، 1 2 3 سلسلة، وهعتبرهم عمود فوق اول عمود اللي هو مكان السلاسل دايما، وكل عمود بشتغل فوق منه عمود بلفة زيه لغاية ما بوصل الى السلسلتين اللي موجودين عندي الزاوية، وابتدي اشتغل عمود، سلسلتين، عمود في نفس الفراغ، 1 2، كمان مرة عمود بلفة، وفوق كل عمود بيقابلني عمود لغاية ما بوصل الزاوية بيكون فوقيها عمود، سلسلتين، عمود. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلاص خلصنا السطر الاخير. خلاص بقى محتاجين نجمع الوحدتين على بعض. بجيب وش الوحدة، يعني ده ظهر الوحدة قصادي، ووش الوحدة اهو، الظهرين من جوه، والوش ده هنا والوش ده هنا. تمام. هبتدي اروح لاول 3 سلاسل اشتغلتهم في ثالث سلسلة، ببتدي اقفل بغرزة منزلقة. طيب نبتدي من نفس المكان، برتفع سلسلة وهدخل اشتغل بقى بغرزة الحشو. السطر ده كله اللي بجمع فيه الوحدتين مع بعض. بيكون عندك على الابرة حلقة، بتدخلي فراغك الاول هو اللي قفلتي فيه، بدخل هنا وباجي هنا للمجموعة بردك اللي قصادي على طول، بعد انا هنا في العمود رقم 4، هعد 1 2 3، ده رقم 4 بردك. ببتدي ادخل تحت حرف الفي، يعني تحت حرف الفي هنا وتحت حرف الفي هنا في نفس ايه الوحدة المقابلة لايه اللي في الخلف. الخيوط طبعا اللي بتكون زيادة بدخلها عندي ايه في الداخل. هسحب الخيط واخرج من تحت الحلقات كلها، معايا كده حلقتين، بسحب الخيط وبخرج منه. الغرزة اللي بعدها بنزل تحت حرف الفي ليها، واروح للغرزة اللي ورايا اهي، بدخل تحت حرف الفي ليها. هي طبعا الغرزة اللي ورايا ده هتبصوا تلاقوا ان هي هنا مكان السلاسل. بسحب الحلقة بتاعتي، معايا حلقتين، بسحب الخيط وبخرج منها. هي بتكون ضيقة شوية لان هي كانت مكان السلاسل في الجهة المقابلة ليه. بعد كده الغرزة اللي بعدها تحت حرف اللي فيه الفي، تحت الضلعين للغرزة، والغرزة اللي وراها كمان اهي. يبقى كده عندي 4 حلقات على الابرة، بسحب الخيط واخرج منهم، معايا حلقتين، بسحب الخيط واخرج من تحته، وهكذا كل غرزة بدخل لحرف الفي ليها من هنا ومن هنا، واسحب الخيط واعمل غرزة حشو.
وصلنا بقى لسلسلتين الزاوية. فوق سلسلتين الزاوية بشتغل 3 غرزة حشو، بنزل اخد دي واخد كمان الناحية التانية معايا، 1 2 3 غرزة حشو. نبتدي نكرر على المجموعتين، المجموعة دي والمجموعة اللي وراها، بدخل لأول غرزة من هنا وأول غرزة في الجهة المقابلة ليا واسحب واعمل غرزة حشو من هنا ومن هنا وغرزة حشو دي ودي، ناخد الحرف الفي كامل وغرزة حشو نفس العدد لغرزك 1. وده طبعا يخليكي انك تاخدي بالك انك مش هتتلخبطي خالص. لو وانتي بتشبكي بغرزة الحشو حسيتي ان انتي دخلتي في واحدة غير التانية، هتبصي تلاقي نفسك ايه، حصل اعوجاج شوية في القطعة. كده خلاص خلصنا الأعمدة كلها المجموعة، وصلنا للزاوية اللي بعدها 3 غرزة حشو في نفس الفراغ، 1 2 3. وبشتغل بقى على كل الوحدة بتاعتي لغاية ما بوصل لآخر مكان هنا، يعني هوصل للزاوية دي بس هخلص الجهة دي ودي ودي واوصل للزاوية هنا، ارجع لكم نبتدي نقفل الوحدة مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص فاضل لي الجزء الأخير قبل ما نبتدي نشتغل، ونبتدي نحشي الفايبر بتاعنا، وبعد كده نشبك ونشوف كمان طريقة عمل نصف الوحدة من الشكل ده هتكون ازاي. طيب في بنات هيقولوا لي يا رندا طيب الفايبر هيكون باين من جوه؟ هيكون باين، شكله بيدي شكل جمالي جميل جدا. اذا مش حابه تبيني شكل الفايبر هتجيبي قماش وليكن قماش الملايات اللي هو بيكون قماش القطن ده بنفس الالوان اللي هتشتغلي بيها، وبتعملي شكل سداسي وتخيطيه بالخيط والابره وتحشيه الفايبر وتحشيه هو داخل بقى ايه الوحدات بتاعتك، لو انتي مش حابه شكل الفايبر يظهر او يبان معاكي. تمام. تعالي احنا محتاجين، انا بحب احشي الفايبر كويس طبعا مع غسيل مع استخدام، هتبصوا تلاقوا الفايبر ده ايه بيبتدي ايه، عارفين ان اي حاجه فايبر بتبتدي تهبط شويه، فبالتالي انتي احشي الوحده بتاعتك من البدايه بشكل جيد. نبتدي بقى نقفل الجزئيه بتاعتنا، واسحب اخر خط معي من هنا والغرزه من هنا واقفل، والغرزة اللي وراها كده 2، الغرزة اللي وراها كده 3 لشعر صوفيا القطة كده 4 5 6 7 8 ودي اخر غرزة عندي. الله اكبر، الله اعظم، العزة والدوام لله. معلش يا بنات هنقفل الصالة ونرجع تاني. رجعت لكم تاني وكده زي ما احنا شايفين نبتدي نكمل الجزء بتاعنا. هنا وصلنا للزاوية دي والزاوية دي 3 غرزة حشو، 1 2 3. فاضل لنا هنا ده 1 2 و3. فأول غرزة اشتغلناها بندخل تحت حرف الفي ونقفل بغرزة منزلقة. كده خلصنا خلاص الوحدة وقفلنا الوحدتين مع بعض. بنسحب بقى الخيط، بنسيب مسافة من الخيط تكون كافية ان انا انضف الخيط بتاعي. لو حابة انك تشبكي بالخيط والابرة هتشتغلي بنفس طريقة غرزة المنزلقة، وطبعا طريقة الخيط والابرة او طريقة غرزة المنزلقة بالاضافة ل10 طرق تشبيك تانية موجودين عندنا على القناة اللي يحب يشوفها. طيب انا مش هشبك معاكم النهارده بالخيط والابره، فبالتالي مش هشرحها، هي موجوده عندنا على فيديو على القناه. انا هشبك معاكم دلوقتي بطريقه غرزه المنزلقه، وزي ما قلنا مع بعض بردك ليها فيديو على القناه اللي يحب يتابع طبعا طرق التشبيك بشكل ايه يعني تكون اكتر دقه شويه. هنا دلوقتي بشوف الغرز الغرزه انا واقفه عندها هنا، انا عندي دي اول واحده من الزاويه، هبتدي بقى اروح الوحدة الغرزة طبعا اللي بعدها، وابتدي اشبك مع الوحدة المقابلة ليه. لما بنبتدي نشبك يا بنات انا بشبك، يعني انا عندي دلوقتي وش وظهر الشغل هيعتبر وش عندي، ما عنديش مشكلة. هرتفع سلسلة بس من المكان اللي انا فيه دلوقتي، هبتدي اروح اشبك دلوقتي في الوحدة اللي عندي. بنبتدي تشبيك من الغرزة اللي في المنتصف. تمام.
فبدخل باخد الحلقة الامامية من الوحدة اللي قصادي الفرونت لوب، حلقة امامية بس يا بنات، مع الوحدة اللي خلفي بشوف بردك الغرزة اللي في المنتصف فين، هنا في الزاوية كده 1 2 3. انا عايزة رقم 2. هنا بقى مش هاخد الحلقة الامامية، لا هاخد الباك لوب الحلقة الخلفية، يبقى فرونت لوب مع باك لوب، حلقة امامية مع حلقة خلفية، بسحب الخيط وبخرج من تحتهم الاتنين بالشكل ده، وبخرج من الحلقة اللي عندي على الإبرة زي ما احنا شايفين. بنشبك بلون الوحدة اللي انا يعني بشتغل بيها، اما تشبكي باللون ده او تشبكي باللون ده او تشبكي باللون التالت. تمام. نكرر، بدخل في الحلقة الامامية من الوحدة اللي قصادي، الوحدة اللي ورايا بسيب الامامية وبروح للخلفية، بسحب الخيط واخرج من تحتهم، من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة، وهكذا كل غرزة باخد فرونت لوب مع باك لوب واسحب الخيط واخرج من الحلقات كلها اللي عندي على الإبرة، امامي مع خلفي، واسحب الخيط واخرج من كل الحلقات اللي عندي على الإبرة، امامي مع خلفي. طبعا المكان اللي انا بشبك فيه ده هو هعتبره خلف المفرش او خلف البطانية بتاعتي. تمام. امامي مع خلفي، وبخرج من كل الحلقات لغاية ما بخلص الخط بتاعي كله، ابتدي اقطع الخيط. وبكل غرزة كل وحدة بتشتغليها جديدة وانتي بتخلصيها ابتدي اشبكي في الوحدات المقابلة ليكي، بدل ما تعملي كل الوحدات وبعد كده تشبكي، الا اذا كنتي هتشغلي كل الوحدات وتخيطي بالخيط والابرة. بردك بالخيط وبالابرة بتكوني على ظهر الشغل. انا عارفة ان الوشين يعتبر وش عندي، بس عشان ايه، بصوا هيكون عندك ظهر الشغل هيبان اللون التاني بشكل اللي احنا شايفينه ده. صحيح هو شكله حلو بس مش هو ده وش الشغل يا بنات. هوريكم دلوقتي وش الشغل بيكون شكله ايه. تمام كده امامي مع خلفي لغاية ما بوصل للغرزة تاني اللي في المنتصف الزاوية اللي جاية كده. انا اللي جاية دي عندي اهي اول غرزة في الزاوية، لكن مش هي طبعا اللي هقف عندها، دي رقم 2، هي دي الغرزة اللي المفروض انا هقف عندها. بسحب بقى الخيط بالشكل ده يا بنات بيكون عندي وش الشغل. شايفين بالشكل ده؟ طبعا الحلقة اللي انا كنت سايباها هنا اهي، والحلقة اللي كنت سايباها هنا اهي، والخط اللي في المنتصف هو مش باين طبعا لانه بنفس لون واحدة من الوحدتين اللي انا شغالة بيها، لكن هو ده هيكون وش الشغل، ده هيكون ظهر الشغل، لان زي ما احنا شايفين ظهر الشغل بيكون مكان التشبيك في الخط ده بالشكل ده. خلاص هو بردك حلو مش باين اي حاجة، لكن احنا لازم نكون دقيقين في الشرح بتاعنا. واظبط بقى الوحدات بتاعتي. طيب احنا عشان بقى بنشتغل البطانية بتاعتنا، لو انتي حابة انك تسيبي الحواف بتاعتها بنفس الشكل ده اهو، بتديكي شكل خلية النحل في الحرف كده، اوكي. لو مش حابة ان انتي تشتغلي بالشكل ده، فبتبتدي تجيبي اهو وحدة بتكون نصف وحدة، بيكون جانب منها مع الجانب ده وجانب مع الجانب ده، وبتيجي وحدة تانية عندي هنا في المنطقة دي بتاخد الجانب ده، فبالتالي بيكون كل حواف البطانية زي ما احنا شايفينها متساوية، ما فيهاش ايه شكل خلية النحل ده. انا شخصيا بحب اسيبها بالشكل ده، ما بعملش النص ده، لكن طبعا اللي يحب يعمل النص هنشوف مع بعض دلوقتي نعمله ازاي. طريقة التشبيك وطريقة تقفيل الوحدتين مع بعض احنا شفناها، بس هشرح معاكم ازاي نقدر بس نبتدي نكون الوحدة دي مع بعض. بردك دائرة سحرية، وبداخل الدائرة السحرية المرة دي بقى بشتغل نصف عدد المجموعات. يعني انا كنت بشتغل في الكبيرة الوحدة كاملة 6 مجموعات، لا هنا هشتغل ايه 1 2 3 سلسلة، خليهم 2 سلسلة بس يا بنات، ومش هعتبر السلسلتين دول حاجة خالص، هما لا شيء، لكن هبتدي اشتغل عمودين كده 1 2، وزي ما قلنا مع بعض السلسلتين ملهمش اي علاقة بالعدد، سلسلتين كمان مجموعة 1 2، سلسلتين كمان مجموعة 1 2، اصبح انا كونت 1 2 3 مجموعات و2 زوايا. بقفل بقى الدائرة بتاعتي في النهاية بالشكل ده كده، عندنا 3 مجموعات. عايزة ارتفع للسطر اللي بعده من نفس المكان اللي انا فيه، برتفع 1 2 سلسلة ومش هعتبرهم اي حاجة، هلف شغلي الناحية التانية.
انكريس تزايد في اول غرزة. بمعنى ايه يا رندا التزايد دوت؟ ان بشتغل في الغرزة الاولى مرتين، واحد، كمان مرة، اتنين. اما بقى العمود اللي جاي بيكون عمود بلفة واحد، وارجع داخل السلسلتين، عمود سلسلتين عمود، واحد عمود، اتنين سلسلة، كمان مرة عمود، فوق العمودين عمودين زيهم، واحد، اتنين، فوق السلسلتين عمود سلسلتين عمود، واحد، اتنين سلسلة، كمان عمود، فوق العمودين عمود عمود عمود، والعمود الاخير هشتغل فيه انكريس تزايد، يعني عمودين. زي ما ابتديت بعمودين بختم بعمودين كده، واحد، وكمان مرة في نفس الفراغ اتنين. تمام يا بنات؟ عشان النص وحدة تكون جاية مظبوطة معايا. السطر اللي بعده واحد، اتنين سلسلة، ومش بعتبرهم شيء، فوق اول عمود انكريس تزايد، يعني بشتغل مرتين، واحد، اتنين، واخر فراغ بشتغل مرتين. تمام؟ اما بقية الاعمدة بشتغل فوقيها عمود واحد بس، واحد واحد واحد، السلسلتين بشتغل عمود سلسلتين عمود. مش هطول عليكم، بكمل بقى عمود عمود عمود، فوق السلسلتين بشتغل عمود سلسلتين عمود، وهنا عمود عمود عمود، وفي العمود الاخير بشتغل اتنين انكريس تزايد. السطر اللي بعده برتفع سلسلتين واشتغل عمودين على اول عمود، وعمود عمود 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 لغاية الزاوية بشتغل عمود سلسلتين عمود، وبرضك بكرر بنفس الطريقة. في نهاية السطر بشتغل انكريس تزايد. في النهاية ببتدي اضيف الوحدتين على بعضهم، وبغرزة الحشو برتفع سلسلة وبشتغل فوق كل يعني عمودين من الجهة دي ومن الجهة دي غرزة حشو. ولما بوصل الزاوية بشتغل 3 غرزة حشو، وهكذا حتى نصل الى المنطقة دي. طب هنقفل الجزئية دي مع بعضها ازاي يا رندا؟ لما بوصل للجزئية دي ببتدي اشتغل على كل عمود. انا هنا طبعا على عرض العمود، ما عنديش هنا حرف في اشتغل فيه. بشتغل على كل عمود 2 غرزة حشو، واحد، اتنين، واروح للغرزة اللي بعدها 2 حشو، والغرزة اللي بعدها 2 حشو، 2 حشو، وهنا في المنتصف عند الدائرة واحدة حشو، وهكذا 2 2 2 لغاية ما بوصل للنهاية. وبقفل الوحدتين اللي هي انصاف الوحدات مع بعض، وبالتالي ببتدي بقى اشبكهم في الوحدات بتاعتي زي ما احنا شايفين بقى قد ايه قيمة وجميلة، بالرغم ان هي فكرة سهلة وبسيطة ومش متعبة في نفس الوقت. بنكون كده خلصنا فكرتنا النهاردة او وحدتنا النهاردة او لحاف البطانية بتاعتنا النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.